صديق عنده مشروع في الكوت ديفوار، قال لي حاط العلم تونس قبل اللي حاطه قدام المحل نتاعي، قال لي في فخر ليا، قال لي راني من الضغط اللي يوصلني نحيت العلم خبيته لداخل وهزيت روحت بها معايا. واللي يسالني يقول لي اخي انت تونسي، يقولوا راني مروكي. هذا اليوم التوانسه اللي موجودين غاديك، خلينا نعلقوا على الصوره ذوما. فما ما تعلق بربي امين، فما ناس توا تسمع فينا مش تسبنا، خليهم يمشي يقول كي يقلبوا مناظرهم، والتوانسه اللي عندنا خليهم يروحوا. فما المنطق هذا منطق الخراب الشامل، على اساس نسكروا على رواحنا. كي نسكروا على رواحنا نمشي نعيشوا. هذا يا اخي احنا وين موجودين؟ صدقني لا اكاد اعرف بلادي. اي وافد على بلاد ما يعرفهاش باش ياخذ وقت باش يفهم ثقافتها. احنا التوانسه نحكيو في الكار بصوت عالي ونضحكوا. في اوروبا في الكار ولا في المترو يا تقرا كتاب يا تسمع حاجه في وذنيك بالكيت يا لا بعد تسكر فمك. حتى كي يتكلموا هما يوشوشوا. التونسي متعود يركز في الديمينو وحرف الراء لازمه في القهوه. في اوروبا قهويهم بالواقفه. اللهم تفركس على قهوه متاع توانسه في بعض لحوم ورا لاقار اغلب الاوقات تنجم تشيش تحت ميزاب الماء. وواحد ولد بلادك ناصب بقاج وبقلوط يبيع فيه للتوانسه اللي يجيب للقهوه باش ياكل كفتاجه وصحن تونسي. ثم حكمه شعبيه تقول البقعه اللي ماهيش تاكل فيك في بدنك ما تحكهاش، لانك اذا حكيتها باش تحاير بدنك الكل. وهذا اللي صار كي الرئيس دون اي سبب واضح حكى على الافارقه المقيمين عنا بطريقه غير قانونيه. الاجتماع كان المجلس الامن القومي. اذا عندك معطيات بالحق مش من نوع افاده من اكس وجه تعليماتك للجنه الامنيه تخدم خدمتها. وكما تحرص على ترحيل المقيمين بشكل غير شرعي، اسالهم المسؤولين نتاعك كيفاش يدخلوا هذم اللي بطريقه غير شرعيه، وين يسكنوا، وشكون يكري لهم، واللي يكري لهم يعلم مركز الشرطه ولا كلاندو، ويخلصوا القباضه ولا كريه تحت حيط، وكيفاش عايشين هالافارقه اذا ما يخدموش، واصلا هم ممنوعين من الخدمه في بلادنا. اسال وزارتك ومستشاريه، هل المقيمين بطريقه قانونيه نحسن التعامل معهم؟ هل الاداره التونسيه ترحب بهم؟ هل اللي يمرض فيهم يتمتع بالعلاج حتى لو ما عندوش تأمين أو ما عندوش فلوس؟ مش قلت الصحة حق من حقوق الإنسان؟ سألتهمش في الدول اللي كيفنا محطات عبور المهاجرين الأفارقة كيما المغرب يجيوا باش يحرقوا لإسبانيا، وإحنا يجيوا باش يحرقوا لإيطاليا ويطول بهم المقام لتعذر الحرقة لعدة أسباب من بينها أنه ما يبقاش عندهم فلوس. سألتش كيفاش تعاملت المغرب معاهم؟ كيفاش أعطاتهم بطاقات إقامة تتجدد كل 3 سنين؟ سألتش أما أخطر على البلاد تسوي إقامتهم وتحفظ حقوقهم بعقود عمل قانونية وكل شيء تحت عينين أجهزة الدولة، ولا تخليهم بطالة من غير مورد وتدفعهم بسبب الجوع والحاجة لما هو أسوأ؟ ثم قولة منسوبة لعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه يقول: ليس كل ما يعرف يقال، وليس كل ما يقال حضر أهله، وليس كل ما حضر أهله حان وقته، وليس كل ما حان وقته صح قوله. يا محمد يا ابو غلاب، نسمع مثلا المؤسسات الصغرى والمتوسطة تقريبا 140 ألف مؤسسة في تونس تعاني، ثم اللي معناها على حافة الإفلاس، ثم اللي فلست. كذلك نسمع رقم أنا سمعته من مصادر مطلعة يقول لك 1600 رجل أعمال هز مشروع وخرج مشى المغرب مثلا. اللي أنت كي تخلق أرضية استثمارية ميتة بإدارة شبه يعني في شلل كامل ما تتجاوبش، وتخلق معاها وضع اقتصادي يخلي اللي ماهوش منظم يطغى على المنظم، شنو باش تلقى في نهايه الامر؟ باش تلقى ناس تخرج، يعني ما تنجمش تغطي مصاريفها، ما تنجمش تغطي مصاريف مؤسساتها ومؤسسات خدماتها، تخرج من العمليه الاقتصاديه وتخليها للحيتان الكبرى وتخليها للمحتكرين وتخليها للمهربين وتخليها للقطاعات الهشه. اليوم اقوى عمليه تنجم تصير هي تنظيف المناخ الاقتصادي قبل الشروع في الرقي الاقتصادي. هنا تجي عندي برشا رجال اعمال وطنيين عندهم افكار كبيره، ماناش ناقصين افكار، وانا تو نشوفوا وتو نسمعوا عندهم افكار كبيره. هذوما يلزمهم اداره حيويه باش تحفزهم على الانتاج، واذا حفزتهم على الانتاج باش تحفزهم على التشغيليه. المهم انه نحطوا الامور على الطاوله واضح. على المستوى البنيه التحتيه ما حسناش البنيه التحتيه، حتى عملنا قانون الاستثمار ساعتيف، الامتيازات اعطيناها، نحسبوا قداش نبعدوا على البحر ونعطيو الامتيازات. المستثمر الاجنبي راهو كي يجي باش يستثمر لك باش يختار اقرب نقطه للبحر باش يستثمر، مش العكس، مش يمشي للحدود مع الجزائر اللي انت عملت مناطق تنميه نتاع ما يسمى بجهه الداخل، لان هو الالماني ولا الفرنساوي عنده باش مستثمر باش يخرج يحب يزهر، يحب يخرج يشوف الشفمه في يتفرهد، يحب يروحوا في اقرب نقطه شاطئيه. فاحنا عملنا قوانين تاع الاستثمار انت ذكرتني وضفناها توظيف غير جيد. جست الطرفه بركه نثبت، انا كنت مع احد المسؤولين في شركه الكاف تالا بالضبط، واخذنا مجموعه من الاجانب وقتها معانا واحد، قدمنا لهم المشاريع والنصوص والامتيازات وكل شيء. بعد كي مروحين سالت الطليان قلت له اش قولك؟ قال لي انا في البلاد هذه بعد 6 تعليم نقتل نفسي. باش تعرف تاكد الكلام كنت تقول فيه باش تعرف اللي هو اذا كان ما ثماش ظروف نتاع العيش المريحه للاجنبي هذا راهم يستثمروا. المغرب عطاو برشا امتيازات في منطقه اغادير، لكن كي تشوف الفلو نتاع الاستثمار تلقاه كازا
الفوق طنجه كذا طنجة كذا المناطق الساحليه القريبه، هذا هو عقليه المستثمر الاجنبي. بالنسبه نحكيو على طنجة مترو. اي بالنسبه للخليج فيرسيون اخرى كما قال سي خليل قبيلي، هي صناديق استثماريه تعطيها اون بيل اوفر وتناقش